كنا غادي جايين من واد الجمعة وغادي نهودوا لل station. المهم الجهة هذه خواها وال car كان يدوبلي، هي ضربنا قاسنا هنا، وانا كنت معاهم وكاين ولدي وولد بنتي وواحد صاحبي حاج محمد. لا سلامات الحمد لله ربي، راهم في السبيطار الحمد لله يا رب. ومانيش عارف الروج تا كاين، والله ماني عارف كاع وين كي رفدوني كي جيت كي انا ما عارف كاع باللي l'accident صرات. الاولى فقت كي فتنا لحمادنا هي ثم صي ما فطنتش كاع حتى قالوا لي راك في السبيطار.